ولاو تيفهموا، ولاو تيديروا بحال هكا وتيطلعوا القليبات. Alors القليب ملي بان لك طلع وعمر هنا، خليه ينفجر بحال هكا وعاود عاوتاني يحبس وعاود من جديد. D'accord؟ Donc هذا تيتسمى التكبيس. Alors التكبيس، كل واحد كيدير 1000 تكبيسه مثلا في 15 دقيقه، فهو كيعزز ال compte ديالو. Très bien. ندوزو دابا لواحد القضية مهمه. Donc حنا ملي كنصايبو حساب في هاد الدول، اش كنديرو؟ فريخ مرحبا. كنجيو وكنخدمو على الفيديوهات. Alors الفيديوهات كاين جوج الانواع، كاين جوج الانواع الفيديوهات. ورينا كيفاش غنربحوا من الفيديوهات. حنا متبعين معاك، حنا جالسين معاك في ال live، احنا تنكبسوا، احنا تنبارطاجيو، احنا غنشاركوا معاك في القليب ال orange. شحال باقي عندي من بلاصة خاوية في القليب orange؟ عندي يا سيدي باقي عندي، alors عندي 60 بلاصة خاوية هنايا، عندي 60 بلاصة خاوية هنا، 60 بلاصه. ولكن ورينا كيفاش غادي نربحوا الشريف. Très bien. Alors الا كنتي في المغرب خاصك تدبر على une puce في هاد الدول. ملي غتدبر عليها، الشخص اللي غادي نخدم مع، انا غنخدم معاك الفيديوهات، انا غادي نعلمك تصايب الفيديوهات. شرح لينا اكثر. Alors الفيديوهات كاين جوج الانواع، كاين الفيديوهات الاصليه. اشنو هي اصليه؟ اصلية شديت التليفون ديالي، دخلت للتيك توك، صورت فيديو ديال الطبخ مثلا في الكوزينه، وصورت فيديو ديال الطبخ، كندير بحال هكا وكنصور. عندي يا اما 15 ثانيه، يا اما 60 ثانيه، يا اما 10 دقائق. Alors الفيديوهات ديال تيك توك عندك الحق يا اما قلنا 15 ثانية maximum، يا اما 60 ثانية اللي هي دقيقه، يا اما 10 دقائق. مزيان. علاش درنا ديال 10 دقائق؟ درنا ديال 10 دقائق لان غادي يقرب لي بدا الخلاص في المغرب ان شاء الله، خدامين عليه. Donc automatiquement بحالو بحال اليوتيوب. مزيان. Alors الاخوان اللي كاينين معنا في ال live وبغاو يبانوا، اش تيديروا؟ كيكتبوا هنا bravo، merci. كاين مسكين اللي باغي يبان، كاين هنا اللي ما باينش، ما عندوش العمله، كاين اللي ما عارفش العملة شنو هي العمله. العملة في تيك توك تتسوى ريال، كتسوى ريال، وانا تنعاونك انك تدوز من ريال ل 1000 ريال، ومن بعد ل 2000 ريال، ومن بعد ل 6000 ريال، وانت غادي. Donc هاد الاخوان اللي كاينين معنا في ال live، اي واحد، شوف دابا ام زياد ملي تشتركات في القليب بانت، شاف 400 واحد. Alors دابا باش نقدروا نفهموا مزيان، هاد الاصدقاء اللي كاينين في ال guest، بغيت هاد الاخوان كاملين اللي كاينين في ال live تابوناو معاهم. Alors غادي نعاودوا نشوفوا شكون الاخوان اللي كيتابوناو. عندي يا سيدي مروه الزايدي، ها هي مروه الزايدي، حتى هي خديناها. مزيان، très très bien، bravo، طلعناها حتى هي. Alors donc عندنا تبارك الله واحد، كما قلنا، واحد العدد ديال الاشخاص. بغيتكم هاد الناس اللي كاينين في ال guest كلهم ضيوف، الله يعمر لهم الدار في المستوى. Donc اشنو قلنا؟ قلنا الاخوان اننا الفيديوهات كاين جوج الانواع، كاين فيديوهات اصليه. الفيديوهات اصلية هي اللي كتصور يعني باش بالكاميرا، ولكن دابا في المغرب الناس ما عندهمش الوقت، ما عندهمش الوقت. D'accord؟ خليكم معايا ناخذ البليصه ديالو. اش تيوقع؟ ما كيتصوروش بالكاميرا لان ما عندهمش الوقت. Donc automatiquement اش تيديروا؟ خاصني نخدم معاهم المحتوى الثاني. المحتوى الثاني الاصدقاء ديالنا راه عارفينه، عقلوا عليه مزيان. الفيديوهات، المحتوى المعدل، محتوى المعدل، يعني راه الاخوان اللي كانوا معايا شافوا l'exemple. D'accord؟ كنعاونك. المحتوى الاصلي شنو هو؟ هو اللي كتصور انت مباشره. هاد العدد اللي كاين في العين، بغيتكم كلكم الله يجازيكم بخير تابوناو مع هاد الناس اللي هنا مباشره. Alors donc هاد المحتوى الاصلي صعيب، كيبغي تشد الكاميرا وتصور وهذا وتكون في الطبيعه، هذاك خليه. المحتوى المعدل كنعاونك انك تصايب المحتوى المعدل، كتصايب فيديوهات، كتصايب فيديوهات. انا غنعطيك امتى تحط الفيديوهات متى، وغنعطيك كيفاش تصايبهم، وغادي نعاونك باش يولي عندك حساب قوي فيه فيديوهات. Alors هاد الفيديوهات en principe غادي خصك تحط ما بين 3 حتى ل5 في السيمانه، خاصك تحط ما بين 3 و5 ديال الفيديوهات في السيمانه. واش هاد الفيديوهات ال coach احمد اللي غتورينا نصايبو واش صعاب؟ الله يدير بحسابك امل، الله يكبر بك اختي، الله يدير بحسابك. واش هاد الفيديوهات صعاب؟ واش هاد الفيديوهات صعاب اختي coach احمد؟ لا، ما صعبش. علاش؟ شحال تياخذ ليا ديال الوقت الفيديو coach؟ تياخذ لك 5 دقائق. غادي تعلمني نصايب فيديو نقدر نفتح به ال live ديالي وندخل فلوس في 5 دقائق. غادي نعاونك تصايب فيديو ب5 دقائق وغيجيب لي المشاهدات، غيجيب لك المشاهدات. Très bien. Donc انت واثق من الكلام ديالك، ما غاديش ترجع في هضرتك؟ لا، ما غاديش نرجع في هضرتي. مزيان. Donc غادي دير لنا واحد الفيديو، تحط لنا في الصفحة ديالك واحد الفيديو، حنا غادي نشتركوا معاك دابا، غنفعلوا لك الجرس كلنا. دابا حنا هذا العدد غنفعلوا لك الجرس، غنمشيو غنفعلوا ال notifications، غنبداو ندخلوا عندك كل نهار مع 3. غادي تعلمنا كيفاش ناخذوا العمولات، نجمعوهم يوليو عندنا العمولات. غادي تعلمنا كيفاش نحطوا الفيديوهات، وغادي تعاوننا باش الناس اللي ما كاينينش في فرنسا وايطاليا وامريكا والمانيا وانجلترا واسبانيا، غتعاوننا، غتقول لنا كيفاش نحصلوا على la puce، ندبروا عليها حنا، وانت غتعاوننا في الفيديوهات. Alors الناس اللي كاينين في هاد الدول غتحطوا الفيديوهات مباشره. الناس اللي ما كاينينش في هاد الدول اش غديروا؟ Automatiquement غادي تصيفطوا الفيديو من هنا من المغرب او من تونس او من الجزائر او من اي بلاصة لهاد الدول وغيحطهم داك الشخص. Alors donc قلنا كاين جوج الانواع ديال الفيديوهات، الاصلية والمعدله. انا خبير في المعدله. قبيلة راه صايبت واحد الفيديو وريته للاخوان ديال محتوى معدل، تبارك الله، اللهم بارك. Alors غادي نطلب من هاد الاشخاص اللي كاينين في العين كلهم، حنا دابا عائله، حنا دابا هاد العدد اللي كاين في العين عائله، غندخلوا كل نهار مع 3 العشيه، غنستافدوا، غنوريكم الفيديوهات، نوريكم كيفاش تصايبوهم، نعلمكم منين تاخذوا العمولات. واش ماشي مزيانه ان اللي معكاز فينا يدخل 4000 ريال؟ المعكاز فينا كاع، اللي ما بغى يدير والو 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 والو، اللي ما بغى يدير والو غيدخل واحد 4000 ريال يديرها في جيبو، جالس في دارو ما هز ما حط. Donc الله يجازيكم بخير. Alors كيفاش معدله؟ Très bien. الاصلية هي اللي كتصورها مباشره، غتمشي تشد التليفون ديالك وغتصورها مباشرة بالتليفون. صورتي الطبيعه، صورتي الطبخ، صورتي مثلا شي restaurant، صورتي راسك وانت كدير trend. Donc هذاك بوحدو، d'accord. المعدله هي كناخذوا صور، غنعلمكم تاخذوا صور وفيديوهات ما عليهاش حقوق النشر، وغنعلمكم كيفاش تصايبوا فيديو احترافي جميل جميل جدا غادي يولي ديالكم. يعني كتشد صوره وفيديو كتقادو 10 ثواني، 20 ثانيه، دقيقه، وتيولي ديالك محسوب في البيطه. هذه هي الكلمة المهمه، محسوب في البيطه، لان البيطه هي الخلاص على الفيديوهات. Donc هاد المحتوى اللي غنعلمك المعدل، المعدل يعني غادي تشدو انت télécharger ه ولكن غتصايبو غيولي ديالك، بحال خديتي صوره وصوره وصوره وفيديو وركبتيهم ودرتي لهم واحد الصوت ولاو ديالك. Donc انا طحت على هذا المحتوى المعدل، هو اللي غادي نعاونكم فيه، غادي نوريكم كيفاش تصايبوا. غادي نطلب من هاد الاشخاص اللي كاينين في العين كاملين، عافاكم دقه واحدة تابوناو ليا مع هاد الناس. Alors غادي نعاودو ناخدو البليصه ديال مروه ونقلبوا على شي شخص اخر اللي نقدروا نطلعوا من الاخوان. Très bien. Alors donc كيما قلت لكم، جزاكم الله خيرا، الاخوان اللي ما عندهمش العمولات، اللي ما عندهمش الفلوس، حتى حنا ايد وحده، حتى حنا خوت. اش غنديروا؟ غادي نكتبوا في التعاليق برافو، غنكتبوا شكرا، غنبانوا. انت شوف، ورده، ايضا اميره الجنوب، كفاية، توقع، شاشه، مروه، مريم بوري، اكرام. شوف الاخوان، كنذكر الاسماء ديالهم، علاش؟ لان الله يحسن لهم. انا هذا العدد اللي عندي هنا، شوف دابا 4000 ريال راها في جيبك، ولكن فعل الجرس، كلشي يمشي فعل الجرس. ابو ريان، فاتي فلور، مريم، كلشي فعل الجرس، كلشي فعلوا الجرس. Alors الاخوان اللي باغيين يدخلوا الفلوس من المربع الاحمر، كلشي يمشي يشترك معايا في القناة ديالي ديال اليوتيوب ويكتب لي السمية باش نتابونا معاه اليوم، اليوم نتابونا معاه ان شاء الله. دابا يمشي يتابونا ويكتب لي السمية ديالو باش نتابونا معاه. Donc شنو قلنا؟ قلنا حنا تبارك الله دابا بغينا نتعلموا تيك توك. ارا نطابوتيو. شنو هي نطابوتيو؟ ارا نكبسو، غنمشيو للشاشه ونبقاو نديرو بحال هكا بصبيعاتنا غير بشويه، لا غير بشويه، غير بهكا، غيطلعوا واحد القليبات زوينين. هذاك هو التكباس. Très bien. Donc هضرنا على البيطه وقلنا ان. غادي نخدموا 3 حتى ل5 الفيديوهات في السيمانه، كل فيديو غياخذ لكم 5 دقائق. اشنا هما les applications ال coach اللي غادي تعاوننا باش نخدموا بهم؟ الا كنتي كتهضر بصح، les applications سميتها ال CapCut. وهاد ال CapCut هادي متاكد انا غادي نقدر ندخل الفلوس؟ غادي تصايب الفيديوهات، وماشي غير في تيك توك، حتى الفيديوهات ديال المربع الاحمر. انا طحت على واحد المحتوى اللي نقدروا نخدموا عليه كاملين ويقدر يدخل الفلوس. Alors donc حنا دابا هضرنا على البيطا، هضرنا على المحتوى الاصلي. شوف، الناس مساك الله يحسن العون، جاتهم صعيبة ان يصوروا بالكاميرا ديالهم، جاتهم صعيبه. Donc غادي نعطيوهم الفيديوهات المعدله، المحتوى المعدل. Alors نطلب منكم دابا شاركوا في التكباس. ها انتم الناس اللي ما عارفينش، اللي اول مرة دخلوا للتيك توك وعجبهم هذا الشيء، كيديروا بحال هكا، كيطابوطيو على الشاشه، كيطابوطيو على الشاشة هكا وكيعجبهم الحال. شوف، كيديروا هكا، تيديروا هكا، تيديروا هكا وتيعجبهم الحال. كيديروها، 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 كيطلعوا واحد القليبات زوينين كيطلعوا هنايا، d'accord؟ علاش؟ Parce que là on est en train de constituer une famille. دابا هذه عائله، هذا عشيره، تبارك الله، راه قرية هذه، d'accord؟ Donc الله يجازيكم بخير، كلشي يفعل الجرس، كلشي يفعل الجرس. الاخوة اللي تيكبسوا مساكن تنذكر السمية ديالهم. الاخوة اللي تيكتبوا شكرا، الناس كيكتبوا شكرا ما عندهمش. كاين اللي ما عندوش، كاين اللي ما عندوش. اللي عنده قادر انه يتفاعل بهذيك التيك توكا، وانا كنوعدكم ان غتولي عندكم تيك توكات. انا كنوعدكم ان غيولي عندكم تيك توكات. انا كنوعدكم ان غيولي عندكم تيك توكات. غتوليو نتوما تدخلوا وتدعموا، نتوما ترميو دوك التيك توكات، لان c'est facile، ساهل. اشنو بغى هادشي؟ بغى غير شوية ديال الصبر والتعلم، d'accord؟ جزاكم الله خيرا. شوف تبارك الله، دابا كاينين الاخوة اللي دخلوا مساكن وبداو كيديروا بحال هكا بصبيعاتهم وبداو كيطلعوا لهم دوك القليبات، كيطلعوا لهم القليبات، كيطلعوا لهم القليبات، كيطلعوا لهم القليبات. علاش؟ لان اول مرة كيدخل وكيبان ليه انه ممكن حتى هو يساهم في ال live، تيكتب ديك شكرا، تيكتب ميرسي، تيكتب برافو. يعني ما كانش تيبان، كان كيدخل تيبان شبح. علاش؟ لان ما كانش اللي كيديها فيه، كيبان شبح، كيدوز مرور الكرام، d'accord؟ Donc الله يجازيكم بخير، الناس اللي تيكتبوا برافو، اللي تيكتبوا ميرسي، اللي تيطابوتيو، السمية ديالهم راه كتبان، ما نحتاجش نقول. ها انتم، خديجة سيراميك، متفاعل حقيقي، عبد الله بوكيلي، ام براء، عبد الخالق، عسوله، عالم سمر، إدة لطيفه، ايت ودريم، شيماء، نونو زكي، كوكب الزهره. يعني حنا دابا كنديموكراتيزيو التيك توك، كنشدو التيك توك وتنردوه للجميع. Donc الله يجازيكم بخير.